السلام عليكم ورحمة الله. الإخوة الكرام، تبارك الله عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين بخير وعلى خير. كنتمنىكم إن شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير، بصحة جيدة إن شاء الله. هذه المنطقة ديال راس الطرف الإخوان، صباح البحر مزيون اليوم كما كتشاهدوا. هذه الجهة كابو نيغرو راس الطرف، البحر بحال الذهب هنايا، السكات هنايا في هذه المنطقة هذه. وهذيك الكولا اللي كنكونوا كايزين البوست اللي كنشوفوها من الطريق ديال مارتين، حنا دابا في الظهر ديالو. منطقة رائعة هنايا. هذه الدراجة الأخ عبد العالي، وهذيك الدراجة ديالي السي عبد العالي هو هنايا معنا. تبارك الله على السي عبد العالي. فيك اخاي، حنا جينا من منطقة كابو نيغرو، الجو مزيون، البحر ضخام، الجو ضخم الله العظيم اخي. نعمل واحد الجولة سياحية ان شاء الله، ورياضية، رياضية معنوية. الإنسان عاود كيفوج شتيتو هنايا كيف ما كتشاهدوا الإخوان. باقا نطلعوا الجهة الفوقية، وهذا هو البحر هنايا، الناس كيعاودوا يتصادوا، ولكن منطقة خطيرة هنايا. هاد الإخوان كيتصادوا رافعين، راهم كيتصادوا هنايا. لولو سكات. كيف تاح ايام الصخر؟ الطفرت السبع موجود هنايا في هذه المنطقة هذه. هذا فيه الدواء هذا. هذا كيعذبوها. هذه الواجهة أخرى ديال الديوانة، الواجهة ديال مضيق فنيدق سبتة. هذيك راه هي المضربة اللي كدار هنايا، مضربة الحوت. صباح النهار مزيون اليوم، شميشة. هانتوما كما كتشاهدوا الإخوان، هاد الجهة كاملة كدار هنايا. عند الطريق من ليه هنا أخي. تجيبوا ولاد راس الطرف. الصوت غير ديك الطيور اخي كياكلوا الحوت.